داتاك سور موبيل. لي تيب داتاك او انواع الهجمات اللي ممكن انها تجيك في الهاتف ديالك، كاين بزاف ديال انواع الهجمات باش تقدر انه تبيراطا. كاينه النقطه الاولى، تقدر تبيراطا انطلاقا من انه تيليشارجي شي ابليكاسيون اللي كتكون مضره، يعني تكون فيها شي برنامج تجسسي. وبالتالي فملي كنبغيو نتيليشارجيو شي ابليكاسيون ديما كنشوفوا الصلاحيات اللي كاينين في هذيك لابليكاسيون، كنشوفوا هذوك الصلاحيات واش ديال هذيك لابليكاسيون. حيت ما يمكنش انت تيليشارجي ابليكاسيون باغ اكزومبل ديال الفوتو ايديتين مثلا، بغيتي دير فلترات على التصاور وكتلقى هذيك لابليكاسيون كتطلب لك صلاحيات الميكروفون، فهمتي؟ ما كتدخلش المخ، وكتلقى بعدا طالبه لك ليسته ديال كاع الصلاحيات اللي في الهاتف، طالبه لك الجي بي اس، طالبه. هذه تطبيق تجسسي هذا. حاجه اخرى اللي كيشكل او طريقه اخرى من اختراق الهاتف هو مثلا الا كنتي هاز التليفون ديالك باغ اكزومبل كنتي في ان ريزو مثلا في قهوه ولا هذا، كذلك ممكن انك تخترق انطلاقا من الشبكه، هذه ممكنه. فبطبيعه الحال خصك اخي الكريم تخدم بان في بي ان باش انك تتعزل، ديما كتعزل راسك من الشبكه، ما تكونش داخل الشبكه، ما تكونش معانا، حيت انت ديك الشبكه ما عرفتيش شكون فيها. الطريقه الاخرى ممكن انك تخترق عن طريق قلنا الكونتاكت فيزيك. يعني باغ اكزومبل انه التليفون ديالك حاطو، انت كتهضر مع شي واحد وحاط التليفون او رامي التليفون، جالس معاه 10 مثلا كارين شي دار وهذا، وحطيتي التليفون ديالك الا كان عنده اكسي لشي واحد يقدر يخترق لك التليفون ديالك، لانه غيدخل غير لواحد الرابط، يعني رابط غيدخل ليه، غيتانستالي لك ابليكاسيون غيخترق لك التليفون. هذه كذلك طريقه باش كتخترقوا التليفونات. كاينين طرق اللي هي شويه متقدمه بحال مثلا الفيك بي تي اس او الايفل توين، ايفل بي تي اس، هذيك الطريقه كذلك تخترق بها الهاتف. كاين كذلك الاس اس 7 اتاك كتخترق بها الهاتف. هادو هما الحويجات اللي كنتذكر دابا، نتمنى انني فتك اخويا. تقدر تخترق عن طريق الكيو ار كود. هذه ثاني هذه بزاف هذه الناس ما تعرفوهاش. الكيو ار كود تقدر تخترق به، ردوا البال من الكيو ار كود. والله الا هذه ما عمرني قلتها. هذه ماشي ما عمرني قلتها، هذه ما عمرني تفكرتها باش نقولها وكيتخترقوا بها الناس. هذه الكيو ار كود كتقدر تخترق بها، وهذا الكيو ار كود مساخيت الوالدين كيبقاو يحطوه لك في شي قنوته، مثلا تقدر تكون في شي شركه او ديزن شي مؤسسه، او مثلا تقدر تلقى غير في الزنقه محطوط، او لا تقدر مثلا المهم تلقى شي ملصق فيه شي لعيبه وتلقى فيه واحد الكيو ار كود داير بحال هكا. بلاتي نوري لك بحال هكا، تيقول لك سكاني بتليفونك. هذا هذه ما تعرفوهاش بزاف ديال الناس، والاشكال هذه راه عندها واحد الخطوره كبيره. هذه راه الا الكود هي تجي فين ما بان لك ودير الرق سكاني يقدر يكون هذا الكيو ار كود ملغم. يعني اون فوا انت تسكانيه كيريديريجيك لشي ابليكاسيون اللي هي شي اليو ار ال اللي هي فيها شي بيلود او لا فيها شي ثغره او لا هذا، وتقدر تخترق. فبالتالي هاد لي كود هادو ماشي فين ما شتي هاد الكود الرق ندير. ردوا البال من هاد المساله الخوت، هادي راه بزاف الناس ما فراسهمش. الا ما تيقتنيش الا ما تيقتنيش بطبيعه الحال، انا كنعرف انا كاين بعض الناس. انت شوف الفيديو، شوفها هاكين كيو ار كود، هو تيوريك كيفاش هاكين كيو ار كود اتاك سكانين ديفايس بلا هذا التوتوريال. هذا المهم انت ديرها هكا تشوفها هي اندرويد. لكي يطمئن قلبك. وهاد اللعيبه ما تعرفوهاش الناس.
كيفاش نعرف الهاتف ديالي مخترق؟ كاين بزاف ديال الطرق باش تعرف الهاتف ديالك مخترق اخويا. مثلا انت جالس بخير وعلى خير، البارح راه التليفون خدام مزيان، غدا ولا ثقيل، والتليفون ولا ثقيل، هذا من علامات انه ممكن انك تكون مخترق. كدير واحد لابيل اوديو مثلا، تدور لشي حد ولا كيدور لك شي واحد، كتجاوبو، كتبقى تهضر معاه في التليفون، كتبدا تسمع تخرشيش، هذا كيعني انك راه انت شي واحد كيتجسس عليك. كاينين طرق اخرى باش من علامات انه راه تخترقتي. باغ اكزومبل ملي كتوليو كيجيوك دي نوتيفيكاسيون، راه شي واحد عنده تيحاول يدير اكسيدي ليك الكونت فيسبوك ديالك، او لا مثلا ملي كتجي باغ اكزومبل كتجي مثلا الجيميل ديالك، كتكليكي على بغيت نوريها لكم حتى مثلا غنجي الجيميل، شي سمحوا لي، كتجي باغ اكزومبل لهنا لاس اكونت اكتيفيتي، انت ما داخل لا الجيميل ديالك، ما لابليكاسيون ما خدامه، كتجي هنا كتلقى باغ اكزومبل 1 مينيت اغا ولا 2 مينيت اغا، تكليكي هنا على ديتيلز، كتلقى مثلا انت دابا باغ اكزومبل، ها انت شوف، حيت حنا مكونيكتين من التليفون، مكونيكتين من البيسي، ها هو راه داير ليا براوسر، ها هو براوسر، موبايل، ها هو موبايل، هذا تليفوني، ولكن لا لاحظتوا هنا راه نفس الاي بي، يعني انا مكونيكتي من داري نفس الاي بي. انا كنلقى راسي انني هنا مكونيكتي دابا من هنا، ومكونيكتي من هنا وهنا وهنا، هنا معطيني اي بي، وهنا رقم وهنا رقم. هذا كيعني اخويا كذلك راك شي واحد اخويا راك داخل ليك شي واحد مهاكيك. احسن طريقه خويا باش تحمي الايميل ديالك ما يتبيرطاش، احسن طريقه تيخصك اول حاجه باش الايميل ديالك ما يتبيرطاش، هو انه الايميل ديالك، هذه قاعده ما خصكش تكونيكطا ليه منين ما قال لك راسك، ماشي فهمتي اخويا؟ بلاتي نتشيكي الايميل، ندخل نتشيكي، وهذا الايميل تيتحلف عندك نتايا في التليفون كيا بيسيك، هذه وحده. جوج، بغيتي تكونيكطا الايميل ديالك في القهوه، هذا في بي ان من الاخر. بغيت نتكونيكطا الايميل ديالي، جاتني ايرور ديال شي سيرتيفيكا بحال هذه، بلاتي عنديش هاد القضيه هنا، واخا بلاتي المهم ما عنديش هاد القضيه كنوريها لكم. مثلا انت بغيتي تكونيكطا الايميل ديالك، تيقول لك شي مشكل في السيرتيفيكا، تلقى واحد اللعيبه مكتوبه فيها السيرتيفيكا وكيدير لك ديك علامه اتش سي بي اس بالاحمر، ما تكونيكطاش الايميل ديالي. الطرق باش كنزيد نحمي الايميل ديالي، باسورد صعيب، ماشي امين لوف معها، ماشي كدير انت معجب بريزن بريك كدير مود باس بريزن بريك، الباسورد يكون ثقيل، يكون صعيب في التخمين ديالو. تيخصك تو ستيب فيريفيكيشن، يعني انه خطوات الامان، تتاكتيفي لوبسيون ديال انه ما تكونيكطاش لهذاك الايميل الا في حاله تصيفط لك واحد الكود التليفون ديالك. ملي كيوصل هذاك الكود عاد كتدخلو. انستالي واحد لابليكاسيون مهمه الا كنتي كتخدم الايميل ديالك على جيميل، سميتها جوجل اونتيتيفيكاتور، جوجل اوثنتيفيكاتور، انستاليها في تليفونك. زيد عليها خاص الرقم الهاتفي، رقمك الهاتفي يكون ميزاجوري، ما عندكش شي رقم كنتي نهار خيتي الايميل في عام، نهار اللي هذا باقي هذاك الرقم، هذاك الارقام اللي ما كنخدمش بها كنحيدها من الجيميل ديالي، ما كنخليهاش. الناس اللي كيبدلوا النوامر بزاف تا هما ما كنخليهمش، كنبدلوهم، يعني اون فوا كندير شي نمره جديده كنحيد القديمه وكان اجوتي جديده. بدلتي التليفون راه كيبقى الجيميل ديالك عاقل على التليفون القديم، ويقدر بالتليفون القديم الا مشى طاح في شي دين اخر واحد اخر، يقدر انه
يتحكم ليك في ديالك. سو الديفايس ما بقيتيش خدام به، حيدو من لا ليست ديال الديفايسز حتى هي ما تخليهاش. هذه كاع طرق اخويا.